Klienti. Odmah, odlično. Što ste brzi danas, to je dobro. Za dečka je šiš. دين ولا؟ Sinon, je te mange un titao. دين ولا؟ Oui. نسأل فيهم شيء. I'm full. إيه. عندكم دجاج ما عرفتش نعمل هنا عندكم دوكا باش تعمل لهم شنيا من بعد؟ حتى في الراجل ذا. باش المال شنيا حلقوم؟ طبعا عندهم شامية زادت كيف كيف شامية بقلاوه. هذه شنيا؟ هذيك البوراك اللي يقولوا. هذه وعندهم قطايف. تصور الكريم من داخلها. شو تحب تاخذ شامية؟ في مكان تاعهم دوكا.